لا، وقت ودعت ابوي دخلنا ورحنا، وقت ودعته الاشتباكات، الله حيو، اشتباكات كانت هون في حوس ونحن عم ننسحب عم نرجع. قلت له لا فيصل بدي اودع ابوي، من كثر ما صار قصف هون نزلت في هذا القبر. هذا يا الله قبر. يا الله. السلام عليكم. ما طيب هالريحة كبرانات. اللهم صل على النبي. يا عيني يا عيني. هذا جدي وهذا ابوي. ابوي توفى وبعدها طلعنا، فما لحقت تودعه ابدا، ما لحقت انه اطلع من الصدمه. وهددوني في الضباط يوم اللي صاروا في الشيخ مصطفى انه رح ننبش خبر ابوك. قتلوا في الشيخ مصطفى بالضرب. قلت له شلون؟ هلا الفاتحه. الله يرحمه. يا رب. بسم الله الرحمن الرحيم. هو اللي علمني الله يحرق روحه في قبره انه يقولها، فهي لعلمي هلا ما سمعت هالدج. اكيد سمع هذا الدج كلياته. انا متاكد هو هلق مبسوط ورافع راسه فيك. سمع صوت الرصاص التحرير اكيد. انه كلهم انت كلهم جيت قريت له الفاتحه هلا. ايه. خد عيسى هونيك. طبعا هوديك كسرت القبور من فوق، رحمة شباب للشيخ كسرين للشيخ كمان عرفني. اصلا سمعوا صوت النعال وانه هربانين. نعم ما طيب الريحه. نعم. عليها الحلال والله طاشم. هيك بدي اخذها. معلش يا اخوي هيك شوي. وانا بدي اخذ معي على البيت، بدي اعطيها ل هيك الواحد بيشمها كل الطريقين. رح تضل تزوره هون يا ابو سعد؟ لا. اشو؟ لك انا انضمت كثير ترى. يا انا ما كان عندي حد اشكيل. معلش هيك صورة لأم جميل. خذ صورتين. بدنا نتصور حد قبر ابو لجم. يلا يلا. ايها مبين. لا مين؟ يا جميل. اللي خلف ما مات، ليش؟ ما مات ما مات والله، ابوك ارجل من عليها في الضيعة. ليش؟ قسم بالله بس هيك ما في شيء. لك انت رجل. هي أنا رجل. هي والله. الدموع بتجي دموع فرح يا ابو وطن. هي فرحه كانك ملاقي، كانه ملاقي ابوه حي. نعم. هودي كلاب. نعم. هودي كلاب قهرونا، واجى اليوم بعد ما صبرنا وتخونا وكل شيء، اجى اليوم اللي قلب فيه الدولاب. نعم. نعم. اللي كان صغير كبير، واللي كان شباب مقهور كبير اكثر، خلص.